Bonjour mes amis, j'espère que vous allez bien et la vidéo d'aujourd'hui غادي تلقاكم في احسن الاحوال ان شاء الله وبخير وعلى خير. اليوم حبيت نتشارك معكم هذا لو تشيز كيك سون كويسون بجميع المراحل ديالو الا تبعتوا الفيديو من الاول حتى الاخر، لان جاي اسيي دو فيغ تو مون بوسيبل باش نجربوه ان شاء الله في البيوت ديالكم يجيكم ناجح كما كتشوفوا معايا انا جاني ناجح، والطبقات ديالو جات باينه ورائعه، والتقديم ديالو حتى هو راقي للمناسبات او لينا حتى حنا. علاش لا؟ ما غاداش نطول عليكم. الناس اللي ما مابونينش ابوناو، مرحبا بكم في قناه مطبخ شهيوه الدليله، والناس اللي مابونين جو فو ريميرسي انورميمون، وكل فيديو غادي نشكركم فيه لانكم بصح كتستاهلوا مني الشكر. اي جو سوي با اون انغرات، جو ريميرسيري طول طون. الله يخليكم ليا. ما غاداش نطول عليكم بزاف وغادي ندوزو مباشره لتحضير تشيز كيك ديالنا ديال اليوم. المكونات اللي غنحتاجو للتشيز كيك ديالنا ديال اليوم هما كالاتي: عندنا 340 غرام ديال بسكوي لوتوس، تقدروا تعوضوهم بلي سبيكولوس. عندنا 150 غرام 150 غرام دو سكر غلاس، سكر ناعم. 140 غرام دو بور، 140 غرام ديال الزبده اللي غادي نذوبوها. 200 مليلتر دو كريم ليكيد à 30% de matière grasse. وعندنا فيلادلفيا، فروماج ديال فيلادلفيا غادي نحتاجو منه 600 غرام. بسم الله على بركه الله. غادي نبداو. اول حاجه غادي نحتاجوها طبعا هو اون فا اميتي هاد لي لوتوس، غادي ندوزوهم في الميكسور. غادي ناخدو ان بول نديرو فيه لي بيسكوي ديالنا. غادي نضيفو على لو بيسكوي ديالنا، غادي نضيفو الزبده ديالنا من بعد ما ذوبناها. ناخدو واحد لا cuillère et on va incorporer le beurre مع le biscuit émietté هكا. غادي ناخدو واحد لو كارطون باتيسيي مع هاد لو سيركل هذا، سي ان سيركل باتيسيي اوسي. غادي نديرو فيه القاعده ديال لو ديسير ديالنا اليوم اللي هو هاد لو بسكوي اللي حنا خلطناه مع الزبده. غنديروه في لو فون. هذا سي ان سيركل دو 20 سنتيمتر، لا hauteur ديالو elle est de 6 سنتيمتر. Voilà. Et on va de la cuillère Diana, on va essayer d'entasser le biscuit comme ça. Voilà. نحاولوا نقادو مزيان باش تكون عندنا واحد القاعده اللي هي متساويه. من بعد ما درنا هاد العمليه هادي غادي ندخلوه للثلاجه كما كتشوفوا معايا لو طون اللي نكملوا بقيه لا روسيت ديالنا مع بعضياتنا ان شاء الله. غادي ناخذوا واحد لو بول كما كتشوفوا معايا، غادي نديرو فيه لي 600 غرام ديال فيلادلفيا.
كما كتشوفوا معايا درنا الفيلادلفيا ديالنا في لو بول. غادي نضيفوا ليه لو سكر غلاس. غادي نخدموهم مع بعضياتهم هكا. فوالا خديت واحد 80 غرام دو بسكوي، je les ai émiettés comme ça. غادي نضيفهم لهاد لو فرomage مع لو سكر غلاس. يعني اون تو بهادي درنا 340 غرام في القاعده لو تشيز كيك ديالنا. هنا زدنا 80 غرام ولا عندنا 420 غرام، ومازال اون فا واحد 100 غرام pour la déco في لا فان ديال لا روسيت ديالنا اليوم. يعني vous achetez un paquet, vous allez l'utiliser كله en entier. دابا غادي ندوزو ناخدو لا كريم ليكيد ديالنا. اون فا لا فويتي باش تجينا اون كريم تري بيان مونتي. يا اما لو بول اللي غادي تخلطوها فيه تكونوا درتوه في الفريغو واحد المده، يعني واحد 20 مينوت ولا 40 مينوت، تخليوه قبل ما تبداو لا روسيت ديالكم. ديروه في لو فريغو الكونجيلاتور ديالكم وتنساوه، وديروا لا كريم. ابري فو لا مونتي بالباتور الكتريك ولا فوتو روبو ولا اللي عندكم باش تجيكم ناجحه. هذه هي لاستوس. خاص لي زوستونسيل، يا اما هاد لي مان ديال لو باتور بلس لو بول يكونوا في الفريغو قبل ما تمونطيو لا كريم. ودابا اون فا باسي ان شاء الله اون فا لا مونطي هكا كما كتشوفوا معايا. لا كريم ديالي ها هي خدات مني واحد 10 مينوت. شوفوا معايا لو بول بقات فيه العلامه ديال الكونجيلاتور، سي بور سا كتخرج لينا هكا بيان مونتي. دابا اون فا لانكوربوري مع لو فرomage ديالنا على مراحل شويه. غادي نزيدو لو ريست ديال لا كريم. غادي ندوزو نخرجو لو بسكوي ديالنا. اون فا باسي او مونتاج دو نوتر تشيز كيك. لو بسكوي ديالنا خرجناه من لو ريفريجيراتور. دابا غادي ناخدو لا كريم ديالنا وغادي نبداو نعمرو. غادي ناخدو واحد لا كويير ونبداو نوزعو بها بهاد الطريقه هادي.
في هذا الاثناء كما كتشوفوا معايا انا كملت لو تشيز كيك ديالي. دابا غادي ندخلو لو كونجيلاتور مده ديال ساعه حيت انا زربانه به. اما نتوما الا ما كنتوش زربانين به تقدروا تخليوه غير او فري او ريفريجيراتور الفوق ديال الثلاجه ديالكم الليله كامله، والصباح باش دوزو لا فيناليزاسيون ديالو. بور لو مومون غادي يدخل 1 heure au congélateur et on va passer tout de suite la préparation du caramel. Les ingrédients اللي غادي نحتاجو لو كراميل ديالنا، غادي نحتاجو 100 مل de crème liquide كما قلت لكم 30% de matière grasse اهم حاجه. غادي نحتاجو 80 غرام ديال سكر اون بودر، سكر ناعم، وغادي نحتاجو 40 غرام ديال الزبده. وغادي نبداو ناخدو اون كاسرول نديروها على النار، نديرو فيها لو سكر ديالنا، نوجدو واحد لا كويير اون بوا هي اللي غادي نخدمو بها، وغنتسناو على السكر ديالنا يبدا يذوب لينا. كما كتشوفوا معايا السكر ديالنا بدا كيذوب، غادي ناخدو لا كويير نحركوه. انا في الاول كنت دايراه سور 9 غير بدا كيذوب ليا، نزلتها ل 7. ها هو دابا غادي نضيفو ليه الزبده مي بوتي تا بوتي، شويه بشويه. ملي غادي تذوب لينا الزبده كلها غادي ننزلو بلا كريم مره واحده، وما نحبسوش من التحراك البنات. ضروري لا كويير تكون اون بوا. فوالا نبقاو مكملين ما نحبسوش التحراك. صافي غادي نطفيو عليه. غادي ناخدو ان بول وغادي نديروه دون ان بول كما كتشوفوا معايا. اللون ديالو غزال بزاف. درناه في هاد لو بول وغادي نردوه للثلاجه
كما كتشوفوا معايا. on va le laisser au frais pour s'épaissir باش يختار لينا البنات ويجينا ديك لا كونسيستونس ديال الكراميل. et on revient ensemble pour continuer notre recette. مرور ساعه خرجنا لو تشيز كيك ديالنا والكراميل حتى هو. هانتوما شوفوا معايا كي ولا لينا، ها هو اختار مزيان وحتى اللون ديالو كما كتشوفوا معايا. دابا غادي ندوزو لطريقه التزيين ديال لو تشيز كيك. خديت واحد 50 غرام ديال بسكوي لوتوس، لي زي اميتي كوم فو فويي، ودابا غادي ندوز نديرهم بحال هكا في الجوانب. غادي ناخدو الكراميل وغادي نديروه في الوسط. غادي نحاولوا نحيدوا لو سيركل ديالنا ديليكاتمون غير بشويه. فوالا كما كتشوفوا معايا لو تشيز كيك ديالنا جا بهاد الطريقه هادي. انا خديت شويه ديال ساموري، سا فرomage ا تارتيني سوبر بون. خديت كيس حلواني ودرت منه شويه هنايا. دابا غادا ندير به دي غوزاس نديكوري بهم مون تشيز كيك. وغادي ناخدو دي فرامبواز كما كتشوفوا معايا، غنديروهم فوق لي غوزاس ديالنا باش يزيدونا واحد الجمال ديال التشيز كيك. وهنا طبعا خليت واحد شويه ديال لي لوتوس صاينين، غادي نديرهم هكا بهاد الطريقه هادي. نحاول نوقفهم. غادي نجيبو طبق التقديم. وهذه هي النتيجه النهائيه ديال اليوم ديال نوتر تشيز كيك اجوردي سون كويسون. وفوايي الا تبعتوا جميع المراحل ديال لا فيديو غادي يجيكم ناجح كما انا جاني ناجح. كما كتشوفوا معايا غادي نقرب لكم شويه لا كاميرا، شوفوا كيفاش جا طبقات جاو باينين وجا رائع. لوغو انا ديجا مجرباه البنات، عارفه اش كنقول. لوغو لي سوبر بون، يا ريان ادير. كنتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم وتجربوه في البيوت ديالكم. الا جربتوه ونال الاستحسان ديالكم حاولوا تكومونطيو ليا باش نعرف الراي ديالكم في هاد لا روسيت.
اللي اكيد غادا تعجبكم 100% غادا تعجبكم، وحبيت نشاركو معكم في القناه ديالي باش الفائده تاعهم الناس كاملين. الا حبيتو تجربوه ونجح لكم، واكيد الا تبعتوا الفيديو بجميع المراحل ديالو غادي ينجح لكم، لان جي اسيي كوميم دو فو مونطري توت لي زيتاب او فور اي ميزور. كنقول لكم المقادير لكل مرحله كنوصلوا ليها، كنقولوا المقادير ديالها، وانا غادي نحاول نكتبها لكم في لا فيديو ولا في لا ديسكريبسيون باش يكون عندكم جميع اللي غادي تحتاجوه حتى نتوما pour réaliser ce sublime cheesecake sans cuisson. الناس اللي مابونين جو ريميرسي مي زامور، الله يخليكم ليا، والناس اللي ما مابونينش تابوناو مرحبا بكم، سي غراتوي. فعلوا الجرس وباش يوصلكم دائما الجديد ديال مطبخ شهوات دليله. غادي نقطعوا البنات واحد لو مورسو باش تشوفوا كيفاش جا. فوالا ها هو كما كتشوفوا. نتمنى تجربوه طبعا لانه خطير البنات، بزاف بزاف بزاف. مي زامور تنقول لكم اون اوتر فيديو تري بروشينمون، وسمحوا لي على لو روتار، ظروف خاصه ديالي كتمنعني، ولكن دورينافون ان شاء الله جو في اسيي دو فير تو مون بوسيبل باش نكون في المستوى اللي كتنتظروه مني. مع السلامه والى فيديو قادم باذن الله.